السلام عليكم، معكم كريم وأهلا وسهلا فيكم بفيديو جديد. قصة اليوم من الولايات المتحدة الأمريكية، تحديدا من بلدة لوس إنديوس بولاية تكساس، وهي البلدة اللي انولدت فيها بطلة القصة دورا غارسيا عام 1938. لوس إنديوس هي بلدة على الحدود الأمريكية المكسيكية، معظم سكانها بيشتغلوا بتربية المواشي، ودورا كانت بنت المجتمع. نشأت دورا غارسيا بعائلة ثرية بتشتغل بتربية المواشي، وطبيعة الحياة اللي كانت عايشتها أثرت على شخصيتها. كانت متعلقة بأسرتها بشكل كبير، وعلاقتها مع كل أفراد العائلة كانت أكثر من رائعة. كبرت دورا وصارت بالعشرينات من عمرها، وتزوجت من طبيب جراح اسمه ديفيد سيسنيروس، وانتقلت لتعيش معه بمدينة براونسفيل بولاية تكساس. عاشت دورا مع زوجها ديفيد حياة مستقرة، وأنجبوا 5 أطفال. كانت دورا مرتبطة بعائلتها بشكل كبير، وكانت تخاف على أولادها وبناتها، وتحاول أنها تعرف كل شي بيتعلق فيهم. مو بس هيك، كانت تتدخل بكل كبيرة وصغيرة بحياتهم. من ضمن بنات دورا كان عندها بنت اسمها كريستينا من مواليد عام 1976. كانت كريستينا بنت ذكية ومميزة، وكانت أمها متعلقة فيها أكثر من باقي إخواتها. لما دخلت كريستينا على المدرسة الثانوية، تعرفت على شاب اسمه جوي فيشر، وخلال وقت قصير صار في قصة حب بينه وبينها. جوي فيشر من مواليد عام 1975، يعني أكبر من كريستينا بسنة واحدة. أبوه وأمه انفصلوا وهو بعمر 12 سنة، وعاش مع أمه وزوجها الجديد بمدينة براونسفيل. كان جوي طالب محبوب من كل طلاب المدرسة، وأكتر شي كان بيميزه أنه كان متفوق فوق العادة. ورغم أنهم كانوا بعمر المراهقة، إلا أنه كريستينا وجوي كانوا مخططين أنهم يكملوا حياتهم مع بعض، وهالشي كان بمباركة العائلتين. حتى أنه جوي اشترى خاتم ولبسه لكريستينا لحتى يأكدوا الارتباط بيناتهم. بالنسبة لدورا غارسيا سانسيروس والدة كريستينا، كان جوي شخص جيد، وكانت شايفة أنه هو الزوج المستقبلي المناسب لبنتها. بس اللي صار كان عكس رغبة دورا. بصيف عام 1992، وبدون أي سبب واضح، قرر جوي إنه ينفصل عن كريستينا. وهالشي كان صعب على دورا والدة كريستينا أكتر ما يكون صعب على كريستينا نفسها. حاولت إنها ترجع المياه لمجاريها بيناتهم، بس بدون أي فائدة. اتصلت بجوي عدة مرات وسألته عن سبب انفصاله عن بنتها. ما كان عنده جواب واضح. قالها إنه كريستينا بنت لطيفة كتير، بس هو مو حابب يستمر معها. حاولت دورا تقنعه بإنه يرجع لبنتها، بس هو كان مصر إنه ما بده يرجع. وصلت دورا لدرجة إنها عرضت عليه مبلغ $500 شهريا مقابل إنه يرجع، بس بدون أي فائدة. لما فقدت دورا الأمل من جوي، اتصلت بأبوه بادي وطلبت منه إنها تشوفه، واتفقوا إنهم يلتقوا بمطعم. لما شافته سألته عن سبب انفصال ابنه جوي عن بنتها كريستينا، وكان جواب الأب إنه ابنه كبير بما فيه الكفاية لحتى يتخذ قراراته بنفسه، وهو ما بيقدر يتدخل فيه بخصوص هيك قرارات. كانت دورا مقتنعة إنه جوي بحب بنتها كريستينا، وكانت مصرة إنهم يرجعوا لبعض. ولما وصلت لطريق مسدود مع جوي، قررت تلجأ لشيء اسمه الكورانداريزمو. شو يعني؟ الكورانداريزمو هو نوع من أنواع السحر الأبيض والأسود، منتشر بشكل كبير بالمناطق الحدودية بين المكسيك والولايات المتحدة الأمريكية. الناس بيروحوا عادة لعند العرافين اللي بيمارسوا الكورانداريزمو لحتى يساعدوهم بأشياء مصيرية بتتعلق بحياتهم، إما بإحياء العلاقات الرومانسية، أو بإنهاء زواج، أو لحتى يخلوا حدا يحب حدا، أو لإيذاء شخص، أو لمعرفة أمور غيبية. راحت دورا لعند عرافة اسمها ماريا مرسيدس مارتينيز، وسألتها إذا كان جوي لسه بحب بنتها كريستينا أو لا. جاوبتها العرافة لا، ما بيحبها، وما رح يرجعوا لبعض أبدا. بعد زيارتها للعرافة، فقدت دورا الأمل من زواج كريستينا من جوي. كانت لساتها حاقدة عليه لأنه كسر قلب بنتها، لهيك قررت إنها تنتقم منه، بما إنه بكل الأحوال ما رح يرجع لها. راحت لعند العرافة مرة تانية، وطلبت منها تعملها سحر أو تعويذة تتسبب بلعنة لجوي تخليه يموت، بس العرافة رفضت. حاولت دورا تتناسى الموضوع وتعيش حياتها طبيعي، بس ما قدرت. لهيك راحت لعند العرافة ماريا مارتينيز للمرة الثالثة، بس هالمرة طلبت منها طلب غريب ما بينطلب عادة من العرافات.
طلبت منها أنها تلاقي لها شخص على استعداد أنه يقتل جوي مقابل مبلغ $3000، ولحتى تقنعها بهالشي اخترعت كم كذبة بتقول فيها أنه جوي شخص سيء وشرير، وهي بدها إياه يموت لحتى تحمي بنتها منه. اقتنعت العرافة بكلام دورا وقررت أنها تساعدها. ما بعرف كيف عرافة وصدقت هالكلام، المفروض لو أنها عرافة عن جد تكون بتعلم بالغيب وما تصدق. بيوم من الأيام إجا شخص اسمه دانيال أورلاندو غارزا لعند العرافة ماريا مارتينيز لحتى يطلب مساعدتها. ابن غارزا انولد مصاب بضمور عضلي، وزوجته بسبب هالشي دخلت بحالة اكتئاب. حالتها كانت سيئة لدرجة انها حاولت تقتل نفسها وتقتل ابنها. كان غارزا مفكر انه هالشي عم يصير معهن لانه اقارب زوجته عملوا سحر على زواجهن لتفريقهن، لهيك راح لعند العرافة لتساعده. كان غارزا من الاشخاص اللي بيشتغلوا بتجارة المخدرات، واستغلت العرافة ماريا حاجته للمساعدة. قالت له بساعدك بس عندي شرط، انك تلاقي قتلة مأجورين ليقتلوا شخص اسمه جوي فيشر. وافق غارزا على طلب العرافة ولقى شخصين لتنفيذ الجريمة. الشخص الأول اسمه إسرائيل أوليفاريز سيبيدا، والثاني اسمه هيريبرتو بوينتس بيزانيا. بتاريخ 3 مارس من عام 1993 صحي جوي مثل أي يوم عادي ليروح على المدرسة. قرر أنه ينظف سيارته قبل ما يروح. فجأة وهو عم ينظفها قرب لعنده شخص غريب وأطلق عليه رصاصتين، واحدة منهم اجت بصدره والتانية براسه. وركب المجرم بالسيارة مع شخص تاني عم ينتظره وهربوا. اجوا الشرطة على المكان لحتى يحققوا بجريمة قتل جوي، وقدروا يلاقوا دليل وحيد بمسرح الجريمة ممكن يوصلهم للفاعل. هالدليل هو بطاقة عمل مكتوب عليها عدة أرقام بخط الإيد. بعد سلسلة طويلة من التحقيقات بخصوص البطاقة ومن خلال معرفة صاحب الخط المكتوب بالإيد، قدروا المحققين يوصلوا لدانيال غارزا، الشخص اللي نظم عملية القتل. وهالبطاقة كان عطيها للمجرم اللي قتل جوي، ولسوء حظهن وقعت منه بمكان الجريمة. اعترف غارزا أنه هو اللي نظم عملية القتل بطلب من العرافة ماريا مارتينيز. قال للمحققين كمان أسماء الأشخاص اللي نفذوا الجريمة، بس ما قدروا يلقوا القبض عليهم لأنهم هربوا على المكسيك. تم إلقاء القبض على العرافة ماريا مارتينيز، ومن خلال التحقيق معها اعترفت أنه الجريمة كانت بطلب من دورا غارسيا سيسنيروس، والدة كريستينا صديقة جوي السابقة. بعام 1994 انحكم على العرافة ماريا مرسيدس مارتينيز بالسجن لمدة 20 سنة، وتم إطلاق سراحها بعد ما قضت 6 سنين بالسجن. أما دانيال غارزا فحكم عليه بالسجن المؤبد، وهو موجود لغاية اليوم بسجنه بمدينة فلسطين بولاية تكساس. أما دورا غارسيا سيسنيروس فحكم عليها بالسجن المؤبد عام 1994، وتمت تبرئتها بمحكمة الاستئناف بعام 1996 بسبب خطأ بتعليمات هيئة المحلفين. بس طبعا أهل جوي ما سكتوا عن هالشي، وتم إلقاء القبض على دورا سيسنيروس مرة تانية بتاريخ 25 فبراير عام 1998، وانحكم عليها بالسجن المؤبد، وهي لتاريخ اليوم موجودة بالسجن. أما بالنسبة للمجرمين اللي قتلوا جوي فتم إلقاء القبض عليهم بعد تخفيهم بالمكسيك لسنين طويلة. تمت محاكمتهم بالمكسيك، وانحكم على كل واحد منهم بالسجن لمدة 15 سنة. هي كانت قصتنا لليوم، شكرا على المتابعة، سلام.